أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. صدق الله